ونشوفكم إن شاء الله داخل السيارة. حياكم الله. اليوم إن شاء الله أبي أشارك معاكم تجربتي قبل فترة بالأستون مارتن 2014 الفانكوش. السيارة من النوع الغالي جدا. حاولت أسوي لها كاتيجورايزيشن، يعني ماني فاهم هل هي تعتبر سبورت كار، سوبر سبورت، لكجري كار، دريم كار. إن شاء الله اليوم نحاول أن نجاوب على هذا السؤال. أول شيء ممكن نتكلم عنه أن السيارة هذه راح تمل من شغلتين. الأولى الكاربون فايبر. السيارة طبعا أي شيء بالسيارة تقريبا البدي الخارجي كاربون فايبر، الداخلية ممكن إنك تطلبها تكون بالكامل كاربون فايبر. الشغلة الثانية اللي هو الجلد، يعني تقدر تحط الجلد بأي مكان داخل السيارة. يميز السيارة هذه طبعا الانجن V12 6.0 تقريبا، الهورس باور 573 حصان، التورك 620 نيوتن متر. هذه الارقام خلها على جنب. تجربة السيارة انا بصراحة ما حسيت بال 573 حصان. ممكن نقدر ان نصنفها انها ما تصير انها سوبر سبورت كار. الارقام تقول انها من 0 الى 100 في اللي هي ال 4.1 سكندز. لو بتروح لغيرها من السيارات مثلا راح تلقى يعني اقل من 4 بالراحة، اذا مو يعني 3 واقل من 3. من الارقام هذه ممكن ان نصنف السيارة انها حقت ويكند، او انها من النوع اللي ممكن انك تسافر فيه، تاخذ فيها فرة تتمشى فيها شوي. الكونسول الوسطي اللي هو اللي صوب الشاشة والأزارير اللي موجودة هذه ممكن انها تصير قزاز، والأزارير اللي عليها قزاز وتاتش، يعني شوي غبية حركة انها تاتش، ومع التاتش يصير فيه زي الفايبريشن خفيف. يمكن تكون ككونسبت حلوة، بس لما تجربها شوي لك عليها مثل ما يقولون. الجير اللي هو 6 عشيق، اللي هو النوع العادي اللي تضغط البيدل تنتظر لك يعني ثانية ثانيتين على بال ما ياخذ الجير الثاني. طبعا الجير ما فيه عصا، الجير عبارة عن أزارير تلقاها بالداشبورد R P N والD. الكراسي طبعا السيارة تعتبر يعني ستاندرد، كرسيين قدام واللي ورا ما في شيء، بس تقدر انك تطلب كرسيين تقريبا يوزلس بالخلفية. طبعا اكسترا كوست. مفتاح السيارة هذا قصة ثانية. طبعا مفتاح السيارة عبارة عن كريستالة، اللي بيطلب له واحدة ثانية زيادة بتكلفه تقريبا $2000، ومن السهل جدا انها تنكسر. يعني لو طاحت من جيبك ولا من ايدك على الارض جهز لك $2000. السيارة طبعا دفع خلفي، فيها ليميتد سليب ديفرنشال. البريكس اللي على السيارة جبارة، اللي قدام تقريبا 400 الا شيء بسيط، الخلفية 360. طبعا سيراميك بريكس احنا نتكلم. سسبنشن طبعا اللي هو ادابتيف، النورمال درايفنج والسبورت درايفنج، واللي انا متحفظ عليها شوي اللي هو تراك مود. السيارة أنا أشك أنها سيارة للتراك، أو أن الشخص اللي راح يشتريها أنه راح يأخذها للتراك. أنا جربتها بجميع النورمال والسبورت والتراك،
السسبنشن يصير شوي قاسي، الجير يصير شوية يعني اجريسيف، يعني ما يصير التعشيق الا على هاي ار بي ام، الرنجات 20 تقريبا نفس القياسات اللي بالكاريرا، بس اللي قدام اكبر شوي 255، الخلفية 305. شغلة لاحظتها بعد التجربة اللي هي الستيرنج، اللي لاحظت انه شوي يعني ايزوليتد، ما تدري ايش اللي قاعد يصير بالمحور الامامي. الاكيورسي حقت برضه حقت الدركسون تلف يمين يسار، برضه شوي نقدر نقول عليها النورمال، ما هي الفيري شارب مثل اللي نشوفها مثلا بالبورش او البي ام دبليو، تقريبا زي المرسيدس. شغله ثانيه او ثالثه او رابعه من الاشياء اللي ما عجبتني بالسياره، مكان التحكم بالسيت يكون على اليمين بالنسبه للسواق جنب ركبه السواق، شوي غريب مكانه، ما حسيت انه مريح. ان مثلا انك تسوق بالسياره مثلا لو افترض انك بتروح الحلبة او شيء، انه بيكون على اليمين، ممكن الركبة تلامس الازارير. الاشياء الفانسي برضو بالسيارة، اللوجو حق السيارة اللي موجود على الكبوت الامامي والخلفي، تحس فعلا ان هم يتعبون بشغلات يمكن الاغلبية ما يدرون فيها. مصنع ذهب اللي قاعد يسويه، طبعا مو ذهب، بس إن من الاهتمام باللوجو حق الاستون مارتن، انه مصنع ذهب اللي قاعد ينقش هذه اللوجو ويسوي له الفينيشنج. شغله عجبتني برضو بالسياره، غالبا السوبر سبورت او السبورتس كار تكون شوي نازله، فلما تفتح الباب يكون في شوي ممكن انه في رصيف، يكون مرتفع شوي، فالباب يصك بالرصيف. الاستون مارتن سووا حركه، لا هي نفس حركه اللامبورجيني اللي الباب يطلع فوق والسيارات الثانيه، ولا هو نفس السيارات مثلا البورش والفيراري، يكون يفتح بزاويه، يطلع برا الباب ثم يطلع شيء بسيط جدا ممتازه. حركه صراحه يعني بمكانها بمحلها. الشغلات اللي ممكن تكون ليجندري بالاستون مارتن بس انا شخصيا ما عجبتني، اللي هي الداشبورد، الاودوميتر او العدادات الموجوده يعني فيري بيسك جدا، يعني ما تحس انك راكب سياره، يعني ممكن نقول عليها دريم كار، عاديه جدا. عداد السرعه طبيعي، عداد الار بي ام يصير العكس، يعني ما ادري يبون يتقابلون فوق، ما ادري ايش السالفه. الالوان ما تحس الوان الداشبورد يعني جذابه، والال سي دي اللي موجود فيري بيسك، يعني الدوتس تشوف الدوتس الموجودين. طبعا السياره موزونه، مع ان الانجن ما شاء الله يعني في 12، لان السياره قدام تقريبا 51% والوزن وراء 49%، يعني حاول انه يكون الجير على المحور الخلفي تقريبا، فسوى نوع من التوازن. فوق جميع هالاشياء اللي انا تكلمت، يعني السياره البادي كاربون فايبر، السكيلتون حق السياره من المغنيسيوم والالمنيوم، حاولوا انه يقللون وزن السياره بشكل غير طبيعي، وركبوا عليها ما شاء الله انجن جبار، الا ان السياره تحس انها فعلا ثقيله، يعني وزنها نفس وزن تقريبا الجي تي ار، النيسان جي تي ار، هي 1800 الا شيء بسيط. هالشيء راح تلاحظه على الكيرف، راح تلاحظه على طبعا خصوصا بالتراك، راح تحس ان السياره جدا ثقيله لما تاخذها على كيرف، او انك تكون يعني دايس وصلت الكيرف وتبي تمسك بريك، مهما كان البريك يعني قوي، يعني تاخذ لك كم لفه الفرامل يعني راح تصير يعني ساخنه جدا، وممكن تسوي لك يعني انك تاخذ لك لاب ولا اثنين انك تبرد على فرامل السياره. نجي لأهم شيء
اللي ما راح تمل منه بالاستون مارتن اللي هو صوت الاكزوست. صوت الاستون مارتن الفي 12 غير طبيعي، يعني تحسه فعلا صوت الانجن، مو صوت مثلا فيك او انه مضخمين الصوت بالاكزوست، لا تحس انه فعلا صوت الانجن. لما بحثت عن السيارة لقيت انه في ايشيوز كثير على الكواليتي يعني بعد الاستخدام. السيارات الغالية جدا الواحد يتوقع انه لما يدفع مبالغ يعني خلينا نقول طيبة، يتوقع ان السيارة راح تعيش معه 10 20 50 سنة قدام. شفت لي كم من شخص معاهم عليها ايشوز، ان مثلا الجلد او الستitches بعضهم ما يكون يعني اكيوريت، لما تشوفها تحس انه يعني ما هي الشيء اللي احنا متعودين عليه مثلا بالبنتلي او اللي متعودين عليه بالبورش ولا بالفراري. ما هي موزونة الخطوط، بعض الستitches ممكن تطلع، اصوات ممكن تصير داخل السيارة من البارتس اللي موجودة بالسيارة. الشيء هذا يعني ممكن انه يأثر بالريسيل فاليو بعد فترة من الاستخدام، انه راح تبين لك السيارة انه ممكن صاحبها مستخدمها ماشي 10,000 كيلو ويبيع السيارة بعد فترة، بس لما تدخل راح تلقى الستitches حالتهم حالة مثلا، ولا تلقى مثلا نوع قطعة معينة من الجلد طالعة من الداشبورد، او لما تجرب السيارة راح تلقى فيها اصوات. الدرايف تيست كار كانت يعني اوكي ممكن نقول مكروفة شوي، بس كان فيها اصوات غريبة عجيبة، وهي تقريبا اصوات ميكانيكية، ممكن ما ادري الاكزوست ما كان ثابت او شيء. بما ان تكلمنا عن الاشياء الميكانيكية والاشياء اللي ممكن نقول فيري اكسبنسيف، دقن السيارة يعني ضخم بشكل مو طبيعي، وكربون فايبر، يعني لو بتوقف بمكان او شيء يعني يبيلك توقف على بعد متر علشان ما في شيء يحوش دقن السيارة الامامي، لان راح تضطر انك تبدل يعني ما ادري ممكن الواجهة الامامية، واحسب عاد ما ادري ايش كثر راح تكلف، يعني 4000 5000 دينار 50 60 الف ريال الله اعلم. خلونا نسوي فاينلايز لحلقة اليوم. السيارة هذه المين، انا وجهة نظري هالسيارة ما هي دريم كار. سيارة ممكن اذا عندك مبلغ 1.5 مليون 2 مليون ضايقينك ما تبيهم تبي تغير، اتوقع السيارة هذه ممكن تكون من الكاتيجوري هذه. نفس الشيء اللي خلاني اقول هالشيء، طبعا هذا رأيي الشخصي، انا ما اتحمل مسؤولية اي احد انه مثلا يبطل يشتري السيارة او انه يفكر يشتري السيارة. حسيت الوكالة شوي ضعيفة، مو شوي جدا ضعيفة، مو مثل الشركات الثانية، عندهم الضمان الدولي، عندهم الصيانة واضحة، عندهم كل شيء واضح. حسيت الشركة تقدر تقول عليها شبه لوكل، كل دولة يقول لك إذا بتاخذ السيارة بتروح مكان ثاني اتصل فينا عشان ننسق مع الشركة أو الوكالة اللي بالدولة اللي أنت فيها، علشان إحنا مثلا نخليهم يدخلون سيارتك. الشيء هذا ما هو منطقي، يعني ممكن أخذ سيارتي لندن، ممكن أخذها دبي، ممكن أخذها الرياض، ممكن أخذها يعني أي مكان، فدافع مبلغ 1.5 مليون 2 مليون، ولازم أدق على الوكالة اللي أنا شاريها منها على مثلا والله عندي الصيانة الفلانية ولا عندي الشغلة الفلانية، كلمون الوكالة اللي بالمكان الفلاني. شغلة ما كانت حلوة. طبعا هذه تجربتي مع الشركة اللي كانت
بالكويت، لكن كسيارة بشكل عام سيارة روعة. الأستون مارتن غنية طبعا عن التعريف، بس يمكن هالمرة يمكن ما توفقوا في بعض الشغلات، ما يندرى، يمكن في المرات الجاية، أو ممكن بعض الأشخاص اللي مثلا يحس إن I don't care، أنا يعني السيارة هذه عاجبتني ومهما سووا من أغلاط أنا مستعد إن أقبلها منهم. أتمنى اليوم إني أعطيتكم نبذة عن السيارة وأعطيكم رأيي الشخصي فيها. أشوفكم إن شاء الله بالسوبر سبورت كار المرة الجاية. فمان الله.